تطورت المدن على مر العصور، ويطورها الإنسان كلما زادت احتياجاته الحياتية والتقنية، حتى أصبحت المدن على شكلها الحالي. وهنا جاء السؤال: وماذا بعد؟ الفرق الذي سوف يكون في نيوم كزون وكالمدينة التي سوف تكون في داخل نيوم مثل الفرق بين هذا الهاتف وبين هذا الهاتف. هذا ما سوف نعمله في داخل نيوم. وفي ظل هذه القيادة الملهمة والتي طالما اتسمت بطموح بلا حدود وحطمت أي عقبات في طريق الإبداع، ولدت تلك الفكرة لتطلق العنان لخيال الشباب وتمنحهم فرصة منقطعة النظير لاقتراح أفكار غير تقليدية لمدنهم المستقبلية. هي نفس فكرة سمو ولي العهد. بخصوص وضح الجوال القديم هو ممكن المخطط اللي أنا وضحته على أرض الواقع، بس الجوال الجديد هو الفكرة اللي أنا بوضحها في الأربن فيكشن، إني أنظر نظرة بعيدة المدى من ناحية المدينة في تطويرها وعمل اللي هو تطوير الفكرة المدينة المتحركة بالنسبة للفنادق وبالنسبة لحركة المنشآت. طبعا تبدأ الفكرة بإنشاء محطات نقل بين الدمام والرياض، تكون على طول المحور الرابط بين المدينتين. طبعا المحطات هذه راح يوسع تأثيرها إلى أن تنشئ مناطق خدمات حوالينها، كذلك مناطق خدمات هذه راح تأثر لنا وراح تأثر يعني في الموقع، راح تنتج لنا أنشطة اقتصادية لخدمة الناس الموجودة. الأنشطة الاقتصادية هذه راح توسع تأثيرها إلى أن توفر احتياجات سكانية ويكون في جاذبية للسكان. فتحنا قناة من الخليج العربي إلى مدينة الرياض، قناة بحرية. هي تعتبر فكرة غير تقليدية وخيالية، ولكن مع مرور الزمن قد تصبح منطقية وتقليدية وقريبة أيضا من التطبيق. مدينة كبرى ضخمة اقتصادية مزدهرة خيالية، وخدمتها بقية المدن القائمة في الأطراف الربع الخالي مثل يدمة وخرخير وحقل شيبة النفطي ومنفذ البطحة مع الإمارات. استغلينا كل هذه المدن، كل مدينة قائمة حسب المقدرات المتوفرة حولها. طبعا صحيح ان المشروع هو أربن فيكشن، مشروع ممكن اقرب الى الخيال، لكن هذا لا يعني ما نخفيك علما ان ايضا المشاريع المحطوطه كلها في الأربن فيكشن، وخاصه نتكلم عن مشروع الشخصي انا وزميلي مصلوب، كل الاشياء والادوات الموجوده والعناصر الموجوده داخل المشروع كلها قابله للتطبيق، يعني ما في اي شيء يعني يوحي انها خياليه، خاصه اذا ذكرنا انها توصل الى 30-20. فمستحيل ان يجيك شخص يقول لك ان هذا الشيء مستحيل يطبق. اذا احنا في وقتنا الحالي قاعدين نشوف اشياء تطبق قريبه من هذه الاشياء اللي احنا قاعدين نسويها. هايبر لوب طبعا انبوبه تحت الارض ينطلق فيها مركبات بسرعه خياليه، فاقترحنا انه هذه تكون هي وسيله المواصلات الرئيسيه بين المدن المنتشره حول المدينه الرئيسيه. فكرنا حنجيب جبل جليدي داخل زجاج عشان تحفظ برودة الجبل، وتكون تبريد عن طريق الألواح الشمسية، يعني ما يستفيد من ما يكون عن طريق الكهرباء ويكون ضغط على الكهرباء عشان نبرد المكان. فيكون الألواح الشمسية هي اللي تجيب مصدر تشغيل تبريد، ويكون جبل جليدي داخل الصحراء، ويكون فيه تزلج وأنواع كثيرة من الترفيه في بيئة مغايرة للبيئة اللي موجودة فيها يعني. طبعا أربن فيكشن هي تجربة تعليمية استكشافية، الغرض منها هو تحفيز خيال طالب بالتخطيط العمراني للوصول معاه إلى أفكار غير تقليدية خارج الصندوق. إن احنا أما خد الحرية إنه يروح من غير أي قيود to break the rules على قد ما يقدر، اكتشفنا في الآخر إن هو بيوصل لحاجات إبداعية كتيرة جدا بتبين إمكانياتهم وقدراتهم على الإبداع في أفكار ممكن تنفيذها في خلال 20 سنة مش 1000 سنة.